ليس لدي ما يكفي من الشمع لأصنع لك تمثالا لا ترف لا زمنة الهادئة ولا ضوء القمر المرتجف ولا ما يسعف من كلمات لأنهي قصيدة نصف العمودية لم يعد في اللوحة أمامي ذاك البيعاض الذي يتيح لي رسم وردة نخيرة رغم كل هذا ما تزال طريق محتشدة بأشخاص تحفل حياتهم بالشقاء وعلي أن آهب كل واحد منهم ومن حيث لا يدري حياة جديدة لا أحد يأبه لما أفعل في ساعات الليل الطويلة التي أقضيها وحيدا أقف في شرفة البيت الضيقة وأجول بنظري في المدى الفسيح أمامي في البيوت التي يلتصق بعضها ببعض من غير انتظام في أزقة الحي المعتمة والمغبرة في النوافذ المغلقة التي يتناسل من بين شقوقها ضوء متكاسل وشحيح في حكاية القلق والألم والحصرة التي تعشش في أرواح الناس وبيوتهم حين تخذلني قدماي أجلس على كرسي صغير أراقب سماء عمان التي تخلت عني مثل ما تخلت عن هؤلاء المساكين وتركتهم في شقاء يومي أرشف شايا باردا وأسترق السمعة على جارة يوم شادي وهي تبكي بحرقة في تقص لم يتغير منذ شهور أعيد مطلعة الوجوه المتعبة الغارقة في البؤس والتي تصر على الالتصاق بذاكرتي أو أقلب بقايا الصور التي ألتقطها في تجوالي اليومي في شوارع عمان والتي لم يعد يعول أصحابها على شيء في هذه الحياة أي مهمة شاقة تلك التي نذرت نفسي لها لا شيء حولي سوى الحزن والتعاسة أعيش حياة طافحة بالألم وانعدام الرغبة كلما ظننت أن باستطاعة تجاوز محنة صغيرة برقت أمام المئات غيرها يقال إن هناك مئة درجة على سلم الوعي بين كونك وعيا بالكامل وكونك ميتا في هذه اللحظة في هذه اللحظة بالذات لا أعلم على أي درجة من المئة أقف منذ أن رحلتي وأنا أعيش وحيدا ما الجديد في هذا فمعظم سنوات حياتي قضيتها وحيدا بلا رفيق أحاول قدر استطاعة التخفيف من حدة الأشياء عبر قيامي بأكثر الأعمال جنونا ليس عندي شيء أفعله سوى تشيد عوالم متخيلة من الكلمات لسبب سأفصح عنه عما قريب عاودت مؤخرا علاقة بالحياة خرجت من عزلة طوعية طويلة جدا سنوات انقطعت خلالها عن كل شيء بانتظار لحظة واحدة مشتهات بعد أن حلت تلك اللحظة رغم لمها وقصوتها فتحت باب البيت وخرجت للعالم شخصا آخر لا يمت لذلك الذي خبرته بصلة خرجت محطما ومهزوما وفي داخل خسرات لا حد لها واليوم أقضي جل وقت في الشوارع والأزقة وعلى حواف الأرصفة والإشارات الضوئية أراقب الناس محاولا إيجاد ما يفسر هذا البؤس والصمت المريب الذي يلف الناس من كل اتجاه غريبة عمان إنها تشبه مزهرية سحرية كلما وضعت بها وردا متفتحا ذابلا على الفور زياد أحمد محافظة تمهيد لعزلة طويلة دار فضائت عمان الأردن